لقد جاء العيد، جاء يوم السرور وانشراح الصدور، جاء يوم الفرح بفضل الله وبرحمته. قال تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقد جاء في تفسيرها أن فضل الله هو القرآن ورحمته، وأن رحمته هي نعمة الإسلام والإيمان. قلنا أن نفرح بالطاعات فهي السبيل إلى الجنات. قال تعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. والفردوس هو ربوة الجنة وأوسطها وأفضلها. ولنا أن نفرح بإتمام الصيام وأداء الزكاة والقيام. قال عليه الصلاة والسلام: للصائم فرحتان يفرحهما، إذا أفطر فرح بفطره، وإذا لقي ربه فرح بصومه. رواه البخاري ومسلم. فحق لنا الفرح والبشر، ووجب علينا الحمد والشكر، فقد وفقنا الله تعالى وأعاننا على الصيام والقيام والذكر وتلاوة القرآن. ومع إشراق شمس هذا اليوم الأغر، يوم عيد الفطر المبارك، غدوت إلى رب كريم يمن بالخير ثم يثيب عليه الجزيل. لقد أمرتم بقيام الليل فقمتم